العرب. يا قادة العرب قد خابت قمامتكم لما قبلتم بعيش الذل والهون، أنتم بخلتم على الثوار مذ نفروا، وقد عطفتم على سجان مسجون، وما اكترثتم بأهل الشام مذ ظلموا، وأصبحوا بين مقموع ومطحون كأنهم أمة من غير ملتكم. هل رهطكم مسلم أم غير مختون؟ كأنهم أمة من غير ملتكم، هل رهطكم مسلم أم غير مختون؟ قد ثارت الشام كي تحمى عقيدتها، ولم تعول على موشي وما سوني، لم تبذلوا المال إطلاقا لنصرتها، وخلتم المجد في تخزين قارون، حمر الليالي أضاعت قبلكم أمما مذ قسمت بين سكير ومأبون. حمر الليالي أضاعت قبلكم أمما مذ قسمت بين سكير ومأبون، وأنتم اليوم لا عرب ولا عجم، طين غريب هجين غير موزون، يطير كالريش في الآفاق طينكم، وكل ركن بغير العرب مسكون. قد حصحص الحق، قد حصحص الحق، والأسرار قد فضحت، لا فرق ما بين مكشوف ومدفون. صرتم مطايا لعلج وابن زانية، وكل نذل لقيط وابن مأفون. ما لي أراكم تماثيلا محنطة، وجيشكم بين جاسوس ومرسون. كأن إيران كابوس يروضكم لكي تقوموا بمفروض ومسنون. سود الصحائف بالأسرار قد نطقت، وأوضحت كل مستور ومكنون، وأخبرتنا جهارا عن تآمركم بأفصح القول نطقا غير ملحون. نمتم جميعا كأهل الكهف في زمن يرغي ويزبد، والأوطان تدعوني أن أقرض الشعر عل الشعر يوقظكم، كي تمسحوا دمعة عن خد محزوني.